بغربتي، بعدني بغربتي، والشام نفس الشام، وبعد معاند وبعد الزمن ضدي. جاءت مرحلة صوت القصف بالليل، وقلت للقبة صوت بمتن وتعدي، وكلمة ترحلين وانت اهلك وين، سبيناك ايش كثر قومي لهلك ردي. قلت معقولة بعد الموت يوجد موت؟ جايمت القصص بالمستحى تندي، وهنا صحت حيهم وين هالخدام، وين اهل المجالس، وينهم ولدي اللي حكولي تراها بلا يعون بعون، وبعدها الناقة هزله والشمر يحدي. يا خدام يا خدام انا بيوم الوفاة ارتاح، جيتكم تمشي بدمع بخدي، ما تدرون من بعد الوفاة شي يصير، يظل الصحن فارغ وانا ضل وحدي. اشوف شلون الهلال السبعاني.